اللهم إننا جميعا لنا حوائج ولنا شدائد ولنا أمراض ولنا أوجاع ولنا مرضى ولنا أصحاب ولنا موتى، وقفنا في ساعتنا هذه مستشفعين إليك في كل ما نأمل وفي كل ما نرجو، وأنت المرجو لا إله إلا أنت، وجئناك والهموم قد تكالبت على قلوبنا، والذنوب قد علت على صفحاتنا، والحجب قد ارتفعت على قلوبنا، نشكو إليك من غم الحجاب وسدة الحساب وسوء العذاب، وإن ذلك لواقع ما له من دافع إن لم ترحمنا. إلهنا إلى من نشتكي وأنت العليم القادر، أم بمن نستنصر وأنت الولي الناصر، أم من ذا يا إلهي يجيرنا وأنت الإله القادر. يا رب هذه ساعة من ساعات التعطف على العباد، اللهم وقد جمعت لنا فيها من الفضل ما أنت به أعلم، هذه ساعة تطلع فيها على قلوب عبادك. إلهنا إن لم يكن فينا محسن فأنت خير المحسنين، تعطف على قلوبنا بالصلاح، تعطف على قلوبنا بالصلاح والإصلاح، تعطف على بيوتنا بهدوان السريرة والأسرار. اللهم فرج عنا كل هم، وادفع عنا كل نكد وملم، وادفع عنا كل شيطان رجيم، وادفع عنا اللهم حسد الحاسدين، وادفع عنا سحر الساحرين، وادفع عنا كيد الكائدين، ورد عنا كل ظالم لا يخافنا ولا يخاف يوم الحساب، ورد عنا كل من لا يخاف الله فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا قد أسلمنا كما نملك، جئناك بأجسادنا وتربعت أقدامنا وتأملت قلوبنا وارتفعت أيادينا، وأنت الله لا إله إلا أنت. اجعلها ساعة عطاء، اجعلها ساعة رضا، اجعلها ساعة حنان، اجعلها ساعة تعطف، اجعلها ساعة مجلى من مجال رضاك. اللهم إنك لو جمعت أهل الأرض جميعا والسماوات وغفرت لهم جميعا وأعطيتهم جميعا واستجبت لهم جميعا وغفرت كل ما فعلوا وفوق ما فعلوا، لن ينقص من بحر جودك شيئا. يا جواد يا كريم، جد علينا الليل بنظرة رضا يا أرحم الراحمين. ما أحوجنا إليك، ما أحوجنا إليك، ما أحوجنا إليك، ما أحوجنا إليك، فقد ساءت حالتنا واتسعت قضيتنا وداهت فكرتنا. يا رب العالمين لا تقفنا على باب لئيم ولا تبتلينا بالمعاصي والذنوب. يا رب العالمين بيننا وبينك ذنوب لا يدريها غيرك ولا يعلمها غيرك، وقد ألبستنا بين خلقك ثوب الستر فلم تطلع عليها أحدا من خلقك. اغفرها لنا الآن حتى تعافينا من خجل المعاتبة ومن بهت المحاسبة يوم نلقاك يا رب العالمين. كما سترتها علينا في الدنيا استرها علينا يوم الدين. اللهم إنا أضعف من أن نقف بين يديك فتسألنا، اللهم إنا أضعف من أن نقف بين يديك فتعاتبنا، اللهم إنا أضعف من أن نقف بين يديك فتحاسبنا. ما أضعفنا وما أقواك، ويا لجرأتنا على الذنوب وما أحلمك. إلهي لو أردنا الإعراض عنك لا وجدنا لنا سواك، وقد جئناك يا ربنا بحولك وقوتك، واقفين على بابك. الساعة الساعة اجعلها ساعة حنان منك، تغفر بها ما مضى وتلطف بالقضاء وتعفو عنا وتمنح قلوبنا الرضا. اللهم إنا متوسلين متزللين متبتلين إليك بحق حبك في رسول الله، ما كان بيننا وبينك الليل اغفره لنا وسامحنا، اغفروا لنا وسامحنا. اللهم أزق قلوبنا لذة التجلي، أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت له. اللهم إننا لم نأتي الذنوب جرأة منا عليك ولا استخفافا لمقامك، ولكن حجبتنا أهواؤنا وشهواتنا وتمكنت من قلوبنا، وأنت الذي حكمت علينا بالضعف وشهدت لنا بذلك الوصف، فقلت وقولك الحق، وخلق الإنسان ضعيفا، فيا من هو قوي وأنا الضعيف، فيا قوي من للضعيف سواك، يا قوي من للضعيف سواك، يا قوي من للضعيف سواك، يا غني يا غني يا مغني من للفقير سواك، يا نور من للدائين سواك، يا أرحم الراحمين يا شافي من للمريض سواك، يا تواب من للمذنبين سواك، يا أرحم الراحمين. وما كان بيننا وبين خلقك اغفروا لنا وسامحنا، وأدع عنا تبعات عبادك، فإننا يا إلهنا لنقوى على فضائح الآخرة
اللهم يا ستار عيوبنا في الدنيا لا تفضحنا بالآخرة يا رب، لا تفضحنا يوم يبعثون، يا رب لا تفضحنا يوم يبعثون. أكثرت لنا وباركت في العطايا، اللهم هبنا لطيفة من لطائف اسمك التواب، وهبنا نسمة من نسمات اسمك الرزاق. اللهم جد علينا بنور تملأ به قلوبنا حتى لا نضل من بعده أبدا، ولا نعصاك من بعده أبدا.